سيسا أبو ضحى النمر محافظة الأقصر. وربنا يبارك في الرئيس اللي كرمني وبارك في قوات المسلحة ويدي كل واحد اللي. انت يا حاجة سيسا عايزين نعرف قصة حضرتك من الأول اللي خلاك لبستي ملابس الرجالة. عشان بنتي لو ما كنتش عملت كده. خفت عليها لا تشرد لي في القهوة. والحمد لله ده. اديلك كام سنة يا حاجة سيسا لابسة ملابس الرجالة؟ ليه سيابها 6 اشهر ببطني الله يرحمه سامه. ودقيت ضوب وشلت البصرية وحصدت ونجرت لحد ما جوزتي. وشايل الهم معاها تاني برضه وبربي تاني معاها. ويبارك في اللي بيحن. يعني كم سنة تقريبا كده؟ يعني سن أدرك 42 سنة. يعني 42 سنة وانت لابسة ملابس الجلابية دي. دقيت ضوب واشتقيت كتير. ويبارك في الصحافة اللي وصلوني. انت سافرتي أي دولة يا حاجة؟ حد التقى بيكي في الدول التانية؟ كتير. رحت لبنان. رحت من الأقصر لمصر ومن مصر للبنان. تمام. ويبارك في اللي يوقف مع الغلابة. تقول ايه يا حاجة للستات اللي هم الأرامل يعملوا ايه يعني؟ لا ولا كل الرجال قيس برد ولا كل النسوان قيس برد. أنا عملت راجل عشان بنتي. عملت راجل عشان بنتي بس لو ما كنتش عملت كده. جميع الناس وانا يعني انت لبستي ملابس الرجالة عشان تشتغلي؟ اشتغل وسط الرجالة. وبارك كل اللي كرمني يبارك فيه. طب ما كانش ينفع يا حاجة انك انت تشتغلي وانت بلبس الستات؟ لا ما ينفعش. العادات والتقاليد كانت مانعة يعني. ما ينفعش. مين اللي كرمك يا حاجة؟ قولي لي مين ومين اللي كرمك؟ كرمك السيد الرئيس. مش كرمني السيد. طب احكي لي وانت رايحة للسيد الرئيس كان يعني احكي لي الخطوة دي يعني. 30 مرة. مين اللي اتصل بيكي وقال لك تعالي؟ أنا عدوش يمكن هو مش هو اللي عمر. ايه الحوار اللي دار بينك وبين سيادة الرئيس؟ انت اتكلمت معاه كتير. ينصر وبارك فيه ويدي الصحة والعافية. أول ما وقت له قعدت أبكي عشان رجيل. عشان رجيل وصقر واللي يكره خلقه. يعني انت على اول ما قابلت سيادة الرئيس قعدت تعيطي يعني؟ والله. وهو طبعا يعني والله العظيم ان شاء الله ينصر. كل ما وهو اتأثر بكلماتك وبدموعك. كل ما هو عارف التلفزيون بتغرد له وبصلي وبدعي له ليل ونهار. كل صلاة مع الفجر غير الفجر المغرب الظهر العصر بدعي له برضه. تدعي للسيد الرئيس؟ للسيد الرئيس. الله ينصر. والسيسي شيخ العرب حبيبي وانا خدمته بس ربنا يهديه علي كده وربنا ينصره بعد ما يفيد. عايز اقعد قاعده معاه برضه تاني. يعني انت عايز احب اقعد تاني معاه. وربنا يهديه علي. وربنا ينصره. وقال نفسه طلبت الحاجه سيسا. يعني انت عايزه تقعدي تاني مع سياده الرئيس لان قعدته كويسه يعني؟ يا راجل آية من آيات الله ده ربنا رسلهن مش عارف ازاي رسلهن يعني ليلة هو وربنا كنا بقينا زي البلاد اللي كنا بنشوفوها ضرب ونار. حاجة سيسو. ده انا حبيته من قلبي. والله العظيم حبيته. كسر الاتحادية. طب وانت في المطار يا حاجة رضوا يخلوكي تركبي الطيارة بملابس الرجال؟ عامل ملابس دي. كل ما اوري الصورة بتاعته وانا هو يقولوا دي الحاجة سيسا الأم المصرية على محافظة الأقصر. لا طب وانت رايحة قبل ما تقابل الرئيس؟ لا قبل ما قابله. قبل ما قابل منى الشاذلي. قالت لي لا البس جلابية بنتك ولا توبة. بعد كده بطلقت بيها برضه وكنت خايفة اول ما ركبت الطيارة انا وبنيتي. بعد كده طلبوا هدى. قالوا لي هدى معك خوال. قالت له ماتوا بالحي. وسقفوا لي وبارك فيها من الشهادة. كلمت المحافظ قاعد يدوروا عليه يقول فين الحاجة سيسا دي العقيد ايمن. لكن لبستي بقى ملابس السيدات وانت في المطار يعني؟ قلت لها الجلابيه دي خنقاني خنقتي بس خانقني. قلت لها مش بحمل. 42 سنه من عمر بنتي وانا لابسه الجلابيه والشاش. لحد ما قالت لها هذا معاك جلابيه او الشاش. قالت لها بطل بالعربيه. بس بعد كده الوزير الله يسترها طلبتني الوزير غدا والي الله يسترها الله يحن عليه بس مش باينه في التلفزيون يا اخي. لا ما هي تولت منصب اكبر يعني. برضه دي هي اللي كرمتني برضه خبري اشوفها تاني. واللي ركبوا جديد
الجديد دول برضه اللي ركبوا جديد برضه يشفعوا فينا شويه. يشفعوا في الحاجه سيسه شويه عشان ادعي لهم كل يوم التحيه دي. وانا عاوز اشوف الرئيس يقعد معاه تاني في القصر الاتحاديه وفي شر الطريق. طب لو قعدت مع سياده الرئيس رئيس الدوله، ولو رجع بيك الوقت وقعدت مع رئيس الدوله السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي، هتقولي له ايه يا حاجه؟ هقول له بالذات انا شفتك تاني وكنا عيش وملح ورمضان مع بعض. يعني انتوا ايوه كنا عيش وملح، كان في افطار مجمع مع الامهات المثاليات. يعني لحد ما كنت اعتمد مع الحريم اللي كانت معايا في الاول. جاء واحد قال لي لا اسمه جمال الرئيس بالعماره. وعايز اقعد تاني معاه. وربنا يكرمه ويديله الصحه والعافيه. يعني بدل ما انت يعني ما رضيتش يخليني اقعد مع الحريم، قعدت جنبه كده. يعني انت في افطار رمضان مع السيد الرئيس قعدت مع سياده الرئيس. والله ورحت له وادعيت له وقلت له اخونا يتخيل في رقبته. هذا هو مع الرئيس وهذا هو مع بلدكم، هذا هو مع مصر. يعني ليله هو وربنا كنا يعني. صح ولا كده؟ صحيح. ربنا يحفظه. وربنا يحفظه.